بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن استعد منهم ومن شقي صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء تنيلنا بها منك الرضا صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينه من جمالك فأصبح فرحا مؤيدا منصورا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله على ذلك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي جزى الله عنا محمدا ما هو أهله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد وآل عبدك ورسولك النبي الآتي بعدد أنفاس الخلا في صلاة دائمة بدوام خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن استعد منهم ومن شقي صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء تنيلنا بها منك الرضا صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينه من جمالك فأصبح فرحا مؤيدا منصورا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله على ذلك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي جزى الله عنا محمدا ما هو أهله.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد وآل عبدك ورسولك النبي الآتي بعدد أنفاس الخلاف صلاة دائمة بدوام خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن استعد منهم ومن شقي صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء تنيلنا بها منك الرضا صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينه من جمالك فأصبح فرحا مؤيدا منصورا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله على ذلك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي جزى الله عنا محمدا ما هو أهله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد وآل عبدك ورسولك النبي الآتي بعدد أنفاس الخلاف صلاة دائمة بدوام خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن استعد منهم ومن شقي صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد صلاة لا غاية لها
ولا موتها ولا انقضاء تنيلنا بها منك الرضا صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينه من جمالك فأصبح فرحا مؤيدا منصورا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، والحمد لله على ذلك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي، جزى الله عنا محمدا ما هو أهله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد وآل عبدك ورسولك النبي الآتي بعدد أنفاس الخلا في صلاة دائمة بدوام خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا، وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء، وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن استعد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا موتها ولا انقضاء تنيلنا بها منك الرضا صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينه من جمالك فأصبح فرحا مؤيدا منصورا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، والحمد لله على ذلك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي، جزى الله عنا محمدا ما هو أهله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد وآل عبدك ورسولك النبي الآتي بعدد أنفاس الخلا في صلاة دائمة بدوام خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا، وبعدد كل حرف ألفا ألفا.